الإخوان السلام عليكم. نور الدين طارقة ميكانيكا. مرحبا بكم معايا مرة أخرى في هذا الدرس هذا اللي غادي يكون شوية مختلف. الإخوان اللي متبعيني في القناة ديالي وكذلك في لاباج ديالي فيسبوك سولوني على واحد السيستيم ديال لا سسبونسيون بنوماتيك، يعني لا سسبونسيون اللي كتخدم بالريح، يعني اللي كتخلي الطوموبيله انها تطلع وتهبط على حسب لي كونديسيون ديال الطريق. مثلا الا كنت سايق في لوطوروت ولا الا كنت سايق مثلا في الجبال والحجار وهذا خصك تطلع الطوموبيله. دونك غادي نحاول نعطي واحد الدرس خفيف ظريف نحاولوا نبسطوا فيه الامور. ان شاء الله مازال غادي نجيبوا شي درس اللي هو يكون يعني بيان ديتايي في القريب العاجل ان شاء الله. تبعوا معايا. كما كتشوفوا هنايا حاولت نرسم واحد الخطاطه ديال لي كومبوزون ديال سسبونسيون بنوماتيك. الا كنشوفوا هنا هذا هو لافون ديال الطوموبيله، يعني عندنا لامورتيسور افون غوش ولامورتيسور افون دروا، هادو كيكونوا بالريح يعني فيهم الريح لداخل، وعندنا اريير غوش اريير دروا. دونك هاد لي زامورتيسور هادو بربعه شنو كيخصهم يعمروا اولا يتفشوا من الريح. باش فين كنلقاو هذا الريح هذا عندنا جوج حوايج اللي هما مهمين. عندنا الريزيرفوار اللي كيعمر بالريح، ديما خصو يكون عامر بالريح. وشكون اللي كيعمر هذا الريزيرفوار هذا؟ هو الكمبريسور. انا حطيت الكمبريسور على هذا الشكل هذا، حاولت نبسط. دونك الكمبريسور كيخدم كيعطي لواحد الالكتروفان ديال الريزيرفوار هذا برانسيبال، يعني اللي كيكون في الوسط، كيتحل كيبدا يعمر لنا الريزيرفوار. اون فوا كيعمر الريزيرفوار كيتسد كيحبس الكمبريسور باش ما يبقاش ديما خدام. داكشي علاش دايرين كومبريسور، يعني داكشي علاش دايرين الريزيرفوار باش ما يبقاش ديما كومبريسور خدام. كومبريسور صغير يبقى خدام واحد المده كيسخن كيقطع. الور ملي كيكون عندنا الريح في الريزيرفوار، عندنا هذا الالكتروفان هذا برانسيبال ديال الريزيرفوار في الوسط كيعطي لواحد الالكتروفان ديال القدام. الالكتروفان ديال القدام كيعطي لافون دروا وكيعطي افون غوش على حسب البوزوان ديال الطوموبيله. واش بغات مثلا تطلع شويه على اليمين ولا بغات على اليسار ولا بغات تطلع بجوج بيهم، كيبدا يتحل. هنا اللي كيتحكم فيه هو البواتي. اصلا البواتي الموديل ديال سسبونسيون بنوماتيك هو اللي كيتحكم في هذا الشيء كامل. عاوتاني كيعطي لنا لاريير الالكتروفان اريير ديال اللور، عاوتاني كيعطي لامورتيسور دروا وكيعطي لامورتيسور غوش. دونك حتى لهنا كيبان ليا السيركوي ديال الريح باين، يعني الريح حنا دابا خدمنا على الريح حيت هي سسبونسيون كتخدم بالريح فقط، ما كايناش شي حاجه اخرى. داكشي علاش قلنا كومبريسور كيعمرنا الريزيرفوار ملي كيعمر كيقطع الكومبريسور هاكا على حسب البوزوان ديال الطوموبيله، واش بغات تطلع ولا بغات تهبط ولا هذا. كيعطي الالكتروفان الاول. هادو كاملين تيوات ديال الريح، يعني تيوات صغار. هادو تيوات هادو كلهم تيوات. دونك اللي محتاج مثلا بغيتي تطلع مثلا شويه اللور ولا هذا كتبدا تطلع بوحده. هاد الالكتروفان هذا كيتحل كيعطي الريح زايد لامورتيسور كيتنفخ كيزيد يطلع. نفس الشيء هنايا، نفس الشيء بالنسبه للقدام لافون دروا ولافون غوش. وكذلك اللي كيتحكم لينا في النيفو ديال الطوموبيله باش كنعرفوا واش النيفو ديال لاكسي يعني ديال التحتاني او النيفو نورمال او لا تو تيران، حيت عندنا ثلاثه الانواع. عندنا لاكسي اللي كتكون فيه الطوموبيله هابطه كاع كومبليتمون تتقرب للارض، وعندنا النورمال فين كنسوقوا ديما في الطريق وهذا، وعاد عندنا تو تيران. اللي كيعطينا اللي كيحدد هاد لي نيفو هادو واش هي في الاكسي او لا في النورمال او لا في التوتيران هما هاد لي كابتور هادو ديال الهوتور. كابتور دو هوتور افون دروا، كابتور دو هوتور افون غوش، كابتور دو هوتور اريير غوش، و ديال لاريير دروا. دونك هاد لي كابتور هادو هما اللي كيحددوا كيعطيو المستوى النيفو ديال السياره، واش نازله واش الوسط واش الفوق كامل. هادو كيتعطاو للبواتي. البواتي هي اللي كتلعب الدور ديالها عاوتاني باش تخدم المسائل. دونك حتى لهنايا كيبان ليا يعني الشيما ديال السيركوي ديال البنوماتيك باين، ولي كومبوزون كذلك. ضروري 4 ديال لي زامورتيسور، ضروري 4 ديال لي كابتور، ضروري 3 ديال لي زيليكتروفان. كيكون واحد برانسيبال اللي لاصق في جهه الريزيرفوار ولا جهه الكمبريسور على حسب كل كونستركتور فين كيحطو. وكيكون عندك الالكتروفان ديال القدام وكيكون عندك ديال اللور.
الور هذا شفنا دابا فيما يخص كما قلت لكم السيركوي ديال الريح، يعني البنوماتيك لي كومبوزون ديالو والتيوتري وهذا. دابا غادي نشوفوا كيفاش كيخدم، يعني شكون اللي كيتحكم وكيفاش كيخدم. كما قلنا البواتي هي اللي كتحكم، الاو سي او اللي هو موديل سسبونسيون بنوماتيك. هذا الموديل هذا باش يخدم باش يعطي مزيان خصو ثلاثه د الحوايج. اول حاجه تكون عنده لا ماس ديالو واصله، تكون عنده لاليمونطاسيون ديالو واصله، ديما كيكون عندها فيزيبل، وكتكون عنده الكومونيكاسيون ديال الباس كان ضروري هذه، حيت كياخذ منها معلومات واحدين اخرين مع لي سيستيم واحدين اخرين باش يخدموا معاه، باش يكون داك التناسق والسانكرونيزاسيون بيناتهم، باش يكون واحد الخدمه اللي هي مزيانه. دونك كما كتعرفوا ديما في السيستيم الكترونيك ضروري عندنا لي كابتور وعندنا لي زاكتياتور، يعني وحدين كياخذوا لي زانفورماسيون كيعطيهم البواتي كطريتيهم كتعطي لي زاكسيون باش يعني لي كومبوزون اخرين باش يديروا خدمتهم. الور بالنسبه لهنايا كما قلت ديجا قبل انه عندنا لي كابتور دو هوتور افون دروا افون غوش، كابتور دو هوتور اريير دروا اريير غوش، كتباز عليهم كما قلنا باش تعرف شنو هو النيفو ديال الطوموبيله، واش في الاكسي في النورمال ولا في تو تيران. هذا كيمشي على شكل سينيال، البواتي هي كتستقبلو كتعرف النيفو فين كاين على حسب لا كارتوغرافي ديالها لا كارت مير ديالها والمسائل باش تقدر ترياجي عاوتاني حوايج اخرين. وعندك كابتور دو بريسيون، هذا الكابتور دو بريسيون هذا كيكون في الريزيرفوار باش يعرف شحال لا بريسيون، يعني حيت ملي كيعمر الريزيرفوار باش نعرفوا حنا واش عمر بهذا الكابتور دو بريسيون هذا عنده واحد لا بريسيون ماكسيمال، مثلا نقولوا مثلا 500 بار. الا وصل ل 500 بار كيعطي لانفورماسيون للبواتي ديريكتومون كتقطع الكومبريسور، او لا كيقطع عاوتاني الكابتور ديال التمبيراتور ديال الكومبريسور. هذا كيكون في الريزيرفوار، هذا كيكون في كومبريسور في حد ذاته ملي كيخدم كيوصل لواحد لا تمبيراتور يعني ماكسيمال كيقطع، كتقطع عليه البواتي لاليمونطاسيون ديالو من هنايا الموتور ديال الكومبريسور. الور باش يخدم هذا الشيء كامل، مثلا الطوموبيله عطات انها في لاكسي في لو مود ديال لاكسي، ولوتيليزاتور يعني مول الطوموبيله باغي يطلعها للنورمال، كيورك على البوطونه كتجي لا كوموند انه السيد باغي نورمال. كتولي شنو كدير؟ كديماري الكومبريسور بناء على لا تمبيراتور ديالو، كيشوف لا تمبيراتور ديالو واش نورمال، لا بريسيون ديال الريزيرفوار حتى هي كي دايره واش ناقصه ولا هذا، كيديماري الكومبريسور. اون فوا كيديماري الكومبريسور كيتحل الالكتروفان ديال الريزيرفوار، كيعطي الالكتروفان اريير وكيعطي الالكتروفان افون، هادو في حد ذاتهم كيحلوا كيعطيو لي زامورتيسور ديال اليمين وديال اليسر، يعني ديال القدام وديال اللور حتى هما كيعطي ديال اليمين وديال اليسار. هكا كتطلع الطوموبيله لذاك النيفو اللي بغى صاحب السياره، وكتقطع ديك الساعات كتقطع لي زيليكتروفان هما اللي كيقطعوا لاليمونطاسيون ديال لير. الا بغى تو تيران نفس الموضوع، كيزيد عاوتاني كيحل الالكتروفان ديال الريزيرفوار، كيعطي الريح للقدام وكيعطيه اللور. هادو ديال القدام بحد ذاتهم كيفرقوا عاوتاني لي زامورتيسور سواء ديال اليمين سواء ديال اليسار، وهكا كتطلع الطوموبيله كومبليتمون. وفي النزول نفس الموضوع، كاينين لا شوت دو بريسيون فين كينقص لا بريسيون، ديما هذا الريزيرفوار هذا هو اللي كيلعب الدور. دونك حتى هنا كيبان ليا الموضوع باين يعني او كلير. الا عندنا شي مشكل مثلا شي ديفو او لا شي حاجه مثلا سسبونسيون ما كتخدمش، راه هي كيكون عندك واحد من هاد لي كابتور، يا كيكون عندك كابتور دو بريسيون اللي كيكون غالبا كما قلنا راكب مع الريزيرفوار يعني في الالكتروفان ديال الريزيرفوار، يا كيكون عندك الكابتور ديال التمبيراتور اللي كيكون لداخل ديال الكومبريسور، يا كيكون عندك الكومبريسور يعني في سميتو في الالكتروفان ديال لي شابمون كيكون لداخل، يعني منين حيت الكومبريسور ملي كيخدم عندك لادميسيون ضروري خصو يكون عندك لي شابمون، حتى هو كيكون في واحد الالكتروفان ديال لي شابمون ضروري خصو منه كيتنفس. الا تبلوكا هذاك ما كيخليش الكومبريسور انه يخدم. يقدر يكون عندك هذا الالكتروفان هذا مبلوكي، يقدر يكون عندك الالكتروفان ديال اللور او الالكتروفان ديال القدام، يعني اي كومبوزون من هادو الكتريك يقدر يكون فيه مشكل، وكيتسجل كود ديفو دائما في الداخل ديال البواتي. داكشي علاش ملي كتدخل بلاباري ديغنوستيك كتدخل البواتي ديال سسبونسيون غادي تعطيك فين كاين المشكل، وكتمشي كتركز عليه بلا ما تبدا تضيع الوقت لا ولا مورتيسور لا هكذا. كتقلب عطاك كابتور افون دروا، كتمشي كتقلب السيركوي ديالو، عطاك الالكتروفان اريير كتمشي كتقلب السيركوي ديالو والمسائل. دونك حتى لهنايا
كنظن ان الامور واضحه مزيان. وتحياتي نور الدين طارقيت ميكانيكا معكم مره اخرى. هذه يعني نبذه خفيفه ظريفه على السيركوي ديال السيستيم ديال السسبونسيون بنوماتيك عفوا. ان شاء الله مازال غادي نطرقوا ليه مزيان بلي كومبوزون، كل واحد كيفاش كيخدم وكل واحد كيفاش كيعطي لي زانفورماسيون، كيفاش كيستقبلها، كيفاش كيرياجي. دونك هذه يعطينا هي فكره عامه باش نقدروا نمشيو من بعد ونديطيو حاجه بحاجه. وتحياتي مره اخرى نور الدين طارقيت ميكانيكا، والسلام عليكم.